حياكم الله، اهلا وسهلا. نعتذر على انقطاع هاي الفترة. غرفة نوم عراقي 6 ابواب، قياس 3 متر، اطراف تعليق وبالنص تصفيط. غرفة استخدام كلش قليل، اقل الشهر. غرفة نظيفة كلش. سعر الغرفة 700,000. الزاوية نفس الكنتور، ابواب تكون بالنص بطن التعليق مالتها. غرفة استخدام كلش قليل، نظافتها كلش حلوة. عنوان بصرة الزبير، حي الإسرة. لا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. الصورة بنهاية الفيديو للتوضيح أكثر. أهلا وسهلا.